شو سوى له؟ سووا له هاي الاقامة الجبرية، يعني هاي من يقول عليه اقامه جبرية؟ انا اقول لك الضباط نفسيتهم قالوا بساحة هسه خو بالسوالف، خو بيطلع هو يقول عليه اقامه جبرية، يطلع مقرب منه يقول اقامه جبرية. يطلع ان شاء الله يطلع. جيد. بس هذه واحدة. الشيء الثاني انت بالنسبة طالعه مظاهره لين عبد الوهاب الساعدي طلعوه من منصبه؟ لا استاذ، احنا طالعين مو بس على مود استاذ، متطلبات احنا هي مو انت تعرف احنا على شنو طالعين، والكل يعرفون احنا على شنو طالعين. احنا طالعين عندنا ابسط مثال، عندك عادل عبد المهدي زين عايف شؤون الدولة والدنيا وراح يطبخ لابو عبد الله. يعني هذا يصير رئيس وزراء دولة. ايه؟ دولة العراق، يعني دولة العراق. طابخ لابو عبد الله يعني قبل لا يصير رئيس وزراء. لا السادة عندها اللي ما جاي يتابع، مو احنا اللي ما جاي نتابع. وشنو المشكلة يعني؟ لا هاي مو هاي كارثة. شنو المشكلة؟ كارثة هاي، انا عطل دولة كاملة. لا هسه هو راح يطبخ، هسه هو خاط له خوطه، خو مو عطل الدولة. هو هاي الخوطه ماكو، هاي الخوطه مالته خاطتنا احنا، يعني احنا قاعدين ننتظر مدارس ماكو، هذا كلها معطلة اسبوع والطرق مسدودة. على مود شنو؟ على مود حتى هاي المشاي هاي غلط. هاي شنو؟ اي والله انا مثل ما طلعت من قصة التظاهرات استاذ، هي هذا الشيء حسان اطالع مظاهرات على شنو؟ غلط، الناس لازم ما تطلع مشي. طالعه مظاهرات على شنو؟ انا هذا المشايه اسوي له طريق استاذ، انا المشايه اسوي لهم طريق. زين. ما اعطل لدولة، انا اعطل لدولة اسبوع، لا مدارس لا مستشفيات لا دنيا، هاي كلها دكتور ما يقعد بالمستشفى رايح يطبخ لابو عبد الله، رايح مشايه. زين هنا المريض شنو هنا المريض؟ هسه هذا انت تخلطين الاوراق، هاي ما لها علاقة. استاذ ماكو خلط اوراق، انا هسه مريضه اليوم. انت طالعه تظاهرات ليش؟ ساعة تقولي لي على من ساعد معا، ساعة تقولي لي على مود عبد الوهاب. هذه كلها هي مجموعة، هي حلقة ما لها علاقة، المشايه شيء والتظاهرات شيء، شو لها علاقة التظاهرات؟ هذه هي حلقة استاذ، الله يخليك. يعني اذا وقفت، انت لا تغالطني ارجوك. اذا وقفت المشايه الحياة حلوة؟ اسوي لهم طريق خاص. هسه هاي عند الدولة خلي تسوي لهم، مو تقولي لهم لا تطلعون مشي والله لان الدولة لما مسويت لكم طريق خاص. لا اسوي لهم طريق خاص. شوف استاذ احنا طالعين، انت احنا لو نحكي لو انت تحكي ما يخالف، خب ما يجوز انت تتجاوزين على عقائد الناس تقولي لي والله انا ما متجاوزه على اي عقيدة. لا المشايه غلط، بالعكس هي العقيدة جاية تتجاوز علينا استاذ. بس لو في المشايه احكي لي بالتظاهرات. احكي لك بالتظاهرات. المشايه من ضمن التظاهرات، انا الدولة تعطلت عندي اسبوع بسبب المشايه. هاي وحده. جيد يلا. تعطلت الدولة اسبوع بسبب المشاية، اسبوع من سنة ما يأثر. اسبوع من سنة واسبوع من شوف شنو عندنا من احتفالية، اسبوع من جانا العيد، اسبوع جانا ما اعرف شنو. okay راح نلغي لك المناسبات كلها مال الدولة وتدللي. اي هو انا دا اسالك عن التظاهرات، انت هي هاي تظاهراتنا استاذ، تظاهرات الناس طالعه لان المشاية طالعه. تعليم ماكو، تعطيل دولة. سولفي لي ذني، تعليم ماكو، صحة ماكو. الصحة ماكو، مخلفات عديلة حمود ما شاء الله خلفت لنا صحة. بس لا شخصي خب بس الصحة بوقت عديلة، يعني بال 2003 كانت زينة الصحة، وبال 2004 زينة. شوي أحسن. كانت زينة، و2005 زينة، و2006 زينة. هنا موضوعنا عادل عبد المهدي. ليش من نقول لك احنا عادل عبد المهدي إذا راح يجينا الأسوأ منه؟ زين. لأنه أنت جاي تشوف هسه تصليح المخلفات.